شهد القرن السابع الميلادي صعود قوة جديدة في العالم الإسلام، فمن شبه الجزيرة العربية انتشر الإسلام سريعا ليصل إلى شواطئ شمال إفريقيا، مشكلا نقطة تحول في التاريخ ومغيرا مصير المنطقة إلى الأبد. جلبت الفتوحات الإسلامية معها دينا جديدا وثقافة جديدة وعصرا جديدا من الازدهار لشمال إفريقيا. وكان من أبرز الشخصيات في هذه الفترة التحويلية القائد الأسطوري عقبة بن نافع. أدت براعته العسكرية وإيمانه الراسخ إلى نشر الإسلام عبر مساحات شاسعة من شمال إفريقيا، بما في ذلك المنطقة التي نعرفها اليوم بالجزائر. إن قصة عقبة ليست مجرد قصة غزو عسكري، بل هي شهادة على قوة الإيمان وجاذبية حضارة جديدة والإرث الدائم لطموح رجل واحد. لقد مهدت فتوحاته الطريق لقيام إمبراطوريات إسلامية قوية من شأنها أن تشكل المشهد السياسي والاجتماعي والثقافي لشمال إفريقيا لعدة قرون قادمة. لم يكن وصول الإسلام إلى شمال إفريقيا مجرد تغيير في الحكام، بل كان تحولا ثقافيا واجتماعيا عميقا. المنطقة التي كانت ذات يوم تحت سيطرة الإمبراطورية البيزنطية اعتنقت الإسلام، مؤشر إن حقبة جديدة من النمو الفكري والفني والاقتصادي. ولد عقبة بن نافع في أوائل القرن السابع الميلادي في مكة المكرمة، وكان مقدرا له أن يكون عظيما. كانت عائلته تنتمي إلى قبيلة قريش، وهي نفس قبيلة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نشأ عقبة في قلب الدولة الإسلامية الناشئة، وانغمس في تعاليم الإسلام منذ صغره. أصبح من الصحابة المقربين للنبي محمد وتعلم منه مباشرة. تشكلت شخصية عقبة من خلال قيم الإسلام الأولى: الشجاعة والتقوى والتعطش للمعرفة. كان معروفا بصلابته الأخلاقية واتزامه الراسخ بالعدل وإخلاصه العميق للإسلام. هذه الصفات ستفيده جيدا في مساعيه المستقبلية كقائد عسكري وقائد للرجال. أدرك النبي إمكانات عقبة وعهد إليه بمهام مهمة. شارك عقبة في العديد من الحملات الإسلامية المبكرة، وأثبت أنه محارب ماهر وقائد قدير. أكسبته نجاحاته في ساحة المعركة احترام أقرانه وإعجاب رؤسائه. أرست حياة عقبة المبكرة الأساس لفتوحاته المستقبلية، فقد لعبت نشأته في مهد الإسلام وعلاقته الوثيقة بالنبي محمد وتجاربه العسكرية المبكرة دورا حاسما في تشكيله ليصبح الفاتح الأسطوري. قبل وصول الإسلام كانت الجزائر أرضا منقسمة. كانت الإمبراطورية البيزنطية بقايا الإمبراطورية الرومانية التي كانت قوية في يوم من الأيام، تسيطر سيطرة ضعيفة على المناطق الساحلية. ومع ذلك فقد كانت سيطرتهم محدودة، وظل جزء كبير من الداخل تحت سيطرة مختلف القبائل الأمازيغية. هذه القبائل على الرغم من استقلاليتها الشديدة كثيرا ما كانت تشتبك مع بعضها البعض، مما يؤدي إلى عدم الاستقرار والصراع. كافح البيزنطيون الذين واجهوا تحديات على جبهات متعددة للحفاظ على النظام في أراضيهم بشمال إفريقيا. كثيرا ما كان ينظر إلى حكمهم على أنه حكم قمعي من قبل السكان المحليين، مما يؤدي إلى الاستياء والمقاومة. إن المشهد السياسي المجزأ وعدم وجود قوة موحدة جعل الجزائر عرضة للتأثيرات الخارجية. من حيث الدين، كانت المنطقة مزيجا من المسيحية والمعتقدات الوثنية واليهودية. حققت المسيحية الديانة الرسمية للإمبراطورية البيزنطية بعض الاختراقات، لا سيما في المراكز الحضرية. ومع ذلك ظلت المعتقدات الأمازيغية التقليدية قوية في العديد من المناطق، لا سيما في المناطق الجبلية الأكثر عزلة. قدم وصول الإسلام في القرن السابع الميلادي بديلاً مقنعاً للنظام القائم. لقد ترددت رسالة الإسلام بتأكيدها على المساواة والعدالة ووحدانية الله مع الكثيرين في الجزائر، لا سيما أولئك الذين شعروا بالتهميش أو الاضطهاد في ظل الحكم البيزنطي. في منتصف القرن السابع الميلادي وبمباركة الخليفة،
انطلق عقبة بن نافع في مهمته التاريخية لنشر الإسلام غرباً. قاد عقبة جيشاً صغيراً نسبياً، ولكنه يتمتع بحماس كبير، فقطع الصحراء المصرية ودخل أراضي شمال إفريقيا. كانت قواته التي تتألف من جنود عرب محنكين وحلفاء أمازيغ متحولين حديثاً مدفوعة بإيمانهم ومستلهمة من قيادة عقبة. اتسمت حملات عقبة بالذكاء الاستراتيجي والبراعة التكتيكية. لقد فهم أهمية تأمين المواقع الرئيسية وكسب دعم السكان المحليين. كانت مواجهته الرئيسية الأولى مع القوات البيزنطية المتمركزة في شمال إفريقيا. البيزنطيون على الرغم من كونهم خصوما هائلين، فقد أضعفهم الصراع الداخلي وخطوط الإمداد المفرطة. أثبتت قوات عقبة التي يغذيها إيمانها وتقاتل من أجل قضية تؤمن بها أنها قوة هائلة. اشتبكت مع البيزنطيين في سلسلة من المعارك الحاسمة، ودفعتهم تدريجيا إلى الوراء، وسيطروا على المدن الرئيسية والمواقع الاستراتيجية. أرسلت انتصارات عقبة موجات صدمة في جميع أنحاء المنطقة، مما يشير إلى وصول قوة جديدة إلى المشهد. عندما غامر عقبة أعمق في شمال إفريقيا، صادف العديد من القبائل الأمازيغية، وبدلاً من اللجوء إلى القوة الغاشمة، كثيراً ما اختار عقبة الدبلوماسية والإقناع على الغزو المباشر. لقد فهم أن الأمازيغ بمعرفتهم بالأرض وثقافتهم المحاربة يمكن أن يكونوا حلفاء قيمين في نشر الإسلام. سبقت سمعة عقبة كقائد عادل وشجاع وصولة، واختارت العديد من القبائل الأمازيغية المستوحاة من رسالته والمعجبة بنجاحاته العسكرية الانضمام تحت لوائه.